مع التسنيبة الثالثة. صوت صفير، صوت صفير البلبل هيج قلبي الثمل، الماء والزهر معا مع زهري لحظ المقالي، وأنت يا سيد لي وسيدي ومولى لي، فكم فكمت يضمني غزيل عقيقالي، قطفته من وجنة من لثم ورد الخجل، فقال لا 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 وقد غدا مهرولي، والخوذ مال الطرف بمال هذا الرجل، فهو الوالد وهو الولد ولولي ويلالي، فقلت لا تولولي وبين اللؤلؤ لي، قالت له حين كذا انهض واجد بالنخل، ومدية سقونني قهوة كالعسل، شممتها بأنفي أزكى من القرنفل، في وسط بستان حالي بالذهب والقرنفل، والطبل طبطب طبلي طبطب طب